السلام عليكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد فالإحلال واصل بشهد الله تبارك وتعالى تعليقاتنا على هذا الكتاب المبارك ألا وهو كتاب التوحيد لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. وصلنا إخوة الكتاب للباب 27 من هذا الكتاب. قال باب ما جاء في التطيب. احتمل الله. قال باب ما جاء في التطيب. وقول الله تعالى ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقوله قالوا طائركم معكم فإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفرة. زاد مسلم ولا نوء ولا قوة. ولهما يعني البخاري ومسلم عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا عدوى ولا طيرة ويعجبني الفأل. قالوا وما الفأل؟ قال الكلمة الطيبة. ولأبي داود بسند صحيح. طبعا عندك مكتوب عنده عن عقبة بن عامر وصحح الحديث عن عروة بن عامر. عروة وليس عقبة. مكتوب عنه عن عقبة بن عامر يصحح الراوي عن عروة بن عامر رضي الله عنه قال ذكرت الطيرة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحسنها الفأل ولا ترد مسلما فإذا رأى أحدكم ما يكره فليقل اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت ولا يدفع السيئات إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك. وعن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا الطيرة شرك وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل. رواه أبو داود والترمذي وصححه وجعل أثره من قول ابن مسعود. ولأحمد من حديث ابن عمرو من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. قالوا فما كفارة ذلك؟ قال أن تقول اللهم لا خير إلا خيرك ولا طير إلا طيرك ولا إله غيرك. وله من حديث الفضل بن عباس رضي الله عنهما إنما الطيرة ما أمضاك أو ردك. الحديث دي أخوانا كلها صحيحة ما عدا حديث رواه أبو داود عن عروة بن عامر. خلاص هذا الحديث زي الحديث الضعيف. الحديث الأخير حديث الفضل بن عباس. الحديثين دول شيخنا صححهم ولكن الشيخ الألباني ضعف الحديثين. طبعا احنا بدأنا بالأمس الحديث عليه الحديث عن باب ما جاء في التطيب. وقلنا بإذن الله تبارك وتعالى كل 4 أبواب سوف يكون في ايه؟ هيكون في اختبار امتحان عشان بس نعرف احنا ايه وصلنا لفين يعني. وبإذن الله تبارك وتعالى كل ما نخلص باب هنحاول يعني معنا أخ طبعا يحاول يبين كده الورق. طبعا كل واحد معاك الباب ايه كامل عشان ما فيش عذر يعني ايه انت هنسأل فيه هو اللي مكتوب بس اللي احنا أملنا عليكم بالأمثلة. طيب نسأل طبعا في درس بالأمس نسأل ما درس اليوم. قال باب ما جاء في التطيب. لماذا جاء المصنف بهذا الباب؟ ليه المصنف جه في هذا الباب بيتكلم عن التطيب في كتاب التوحيد؟ باب ما جاء في التطيب لماذا جاء به الفرش؟ الحديث من الأمور الشيطانية والسحرة والمنبيع. نعم. ولا يصح للواحد أن يكون متطيب لأن الأصل جزاكم الله خير. شكرا جزاكم الله خير. تمام. يبقى نقول يا إخوة لأن هذه من الأعمال الشيطانية. التطيب ده من الأعمال الشيطانية. ولأن السحرة يتعاطون هذا الأمر. مش تروح أنت بتطير وتروح لواحد تقول والله أنا عايز أعمل مسألة أروح على رش دولة قدامك سكة مفتوحة ولا قدامك باب مغلق ولا مش عارف طريقك زي بتوع الودع وبتوع من يقولون هذا قلنا في التطيب بالنسبة لهذه
وايضا ان الاصل في الموحد ان هو ايه؟ انه متفائل. بس الموحد عنده مش عنده تضيع، مش عنده تشاؤم. خلاص؟ طيب عايز اقول لك تعريف التغير لغه. لغه مأخوذ من الطيف. نعم، مأخوذ من الطير. المراد به ايه؟ يأخذون يعني دلاله الطير على الخير والشر. يعملوا ايه؟ الطيار اذا ده طرد ينفروا الطير، فاذا طار جهه اليمين ولا تدل على الخير، من جهه الشمال ولا تدل على الشر. في النصف يقول لك ايه؟ عيد المره كرر مرتين. طب عايزين التطير شرعا ولا شرعا؟ لا، بمرئي او مسموع او معلوم مكان او زمان. عايز تقول معلوم من زمان او مكان. خلاص؟ التغير بمرئي زي ايش الله؟ مثلا غراب ما راى شخص من البيت. خلاص؟ طب هل التغير بكل مرئي او مسموع او معلوم؟ هل التشاؤم يعني كل حاجه بتشوفها مرئيه وتسمعها او معلومه؟ انما ايه؟ لا مالناش كده. بما انت تعتقد لا، بما ايش قمر؟ اللي بيكرهه منه، ما يكرهه منه. يبقى ليس التغير بكل حاجه. يعني انت بتشوف كل الطيور بتطير الى الا بالبومه والغراب، يبقى اللي بتكرهه منها بس. خلاص؟ طب ايه معنى التغير بمسموع؟ ولا شيء محمد. التغير مسموع ايضا تسمع شيئا مثلا بومه او كلمه خايف او يا خائف يا خاسر يا كلمه هذا غير مسموع. طب او معلوم ان شاء الله. التغير بالمعلوم زي ايه؟ زمان ومكان. زي شهر الزمان زي ايه؟ بدون شهر معين زي شهر محرم او شهرين، شهر محرم، صفر وشوال. ممكن العرب يتشابهوا صفر وشوال. خلاص؟ طب اللي بيقول عن صفر يا اخوانا، الناس كانت بتشائم قبل كده بصفر. طب لو واحد قال كان يكتب كده كتاب يقول لك انتهى الكتاب في صفر الخير، نقول له ده واحد ده بدعه يجاهد بايه؟ بجهل. هو شهر صفر ليس شهر الخير. خلاص؟ طب لما نقول رمضان شهر خير، خير من الاعمال اللي فيه، الاعمال فيه عمل الصيام والصلاه والزكاه والاعمال. خلاص؟ وفي ليله القدر من الخير عشان الطاعات اللي فيها نجد الخير كده من نفسنا. طيب او الامكنه زي ايه مثلا؟ حدث له حادث في مكان معين يبقى بيتشام بهذا المكان. طيب قلنا التطير ده في التوحيد من جهتين. التشاؤم ده تغير عن التشاؤم بيتنافى مع التوحيد من جهتين. هما المتطير يقطع التوكل على الله. لأن المتشائم يقطع التوكل على الله عز وجل. بيقطع توكله على الله تبارك وتعالى. نعتقد فيه الشيء اللي هو شغله. الأمر الثاني هناك سبب غير احنا هنقول ان يتعلق بامر وهو وهم اصلا لا حقيقه له. ما علاقه الغراب باللي هيحصل لك؟ ما علاقه رؤيه فلان ده بما حدث؟ هو علق نفسه على شيء وهم اساسا. الطير ده ملوش دخل اساسا يا اخوه. الطير ده بقدر الله طار جهه اليمين او بقدر الله طار جهه الشمال. مش هو طار بجهه الشمال عشان دليل على الخير ولا دليل على الشمال. ما فيش الكلام ده. خلاص؟ طيب المتطير لا يخلو من حالين. يوم ما اشرب الله يقول يا شيخ محمد اما ان يحجب ده اشرب الله ده سهل. اما ان يحجب واحد اتشائم بغراب شافه فبدل ما يروح المشوار احجم خلاص انتهى. خلاص هذا يحجب. اما ان يحجب معناه يستفيد هذا ليه؟ وده اعظم التطير والتشاؤم. الامر الثاني يمضي ولكن في قلبه هم وغم وفهم وطلع متنكد وعارف ان ايه وربنا يستر وماشي طبعا كل ايه طبعا ايه وهو ماشي بس هذا في قلبه. هذا طبعا ينافي ليه؟ ينافي التوكل على الله تبارك وتعالى. طيب اقسام التطير اقسام من ناحيه يعني الشرك وعدمه. اقسام التطير من ناحيه الشرك وايه؟ وعدم الشرك. هو شرك اكبر ولا اصغر ولا إن اعتقد إن الشيء ده بيؤثر بنفسه بذاته ده يبقى قمر أكبر. جزاكم الله خير. يبقى شرك إيه؟ يبقى شرك أكبر. خلاص؟ لأن ده بينافي توحيد الألوهية ولا توحيد الربوبية؟ توحيد الربوبية في إيه يا شيخ
أعتقد هذا شيء منه أنا أحسن في القوم وذاته فأشرف المفعول ضرر الشرف يعني هو هل هو يتصرف في الكون في حاجه؟ ألا له الخلق أو الأمر؟ هل من خالق غير الله يرزقه من السماء والأرض؟ هل هو الأشياء اللي بتؤثر؟ ده توحيد الايه؟ توحيد الألوهية؟ استعانة؟ لا لأنه تعلق قلبه بغير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله. تعلق قلب بغير الله فيما لا يقدر عليه إلا به. ومن بيجيب لك الضر والنفع إلا ربنا سبحانه وتعالى. مش الغراب ولا البومة ولا الهواء اللي حاجة اللي انت شفته. خلاص؟ طيب القسم الثاني تعتقد ان هي سبب لكن ربنا هو اللي بيفعل. والله الفاعل. تعتقد انها سبب والله ايه؟ والله الفاعل. دي سبب بس ربنا هو اللي بيفعل. ده شرك اكبر اصغر؟ شرك اصغر. خلاص؟ الامر الثالث من ان يجعلها علامه يخبر بها على الغيب. يخبر بها على مين؟ على الغيب. يقول لك لما تطير ريحه اليمين ده خلاص يمضي. خلاص؟ يبقى ده علامه كان علامه يعلم بها الغيب ان الامر ده فيه خير لي. لا، وهذا يعتبر شرك اكبر. لماذا؟ لا يعلم الغيب لان كل يا اخواننا اي واحد يدعي معرفه الغيب خلاص يبقى هذا حكم بانه ايه؟ يعني قراءه الفنجان اكبر ولا اصغر؟ اكبر على طول. الودع اكبر على طول. طالما معرفه الغيب دي اكبر على طول. طيب عايزين امثله واقعيه باب التطيب. احنا قلنا امثله ايه؟ يشرب حكه في يده اليمنى يقول لك ده هنقبض النار. من الشمال يقول لك ايه؟ هاخده على قفاه على مين ولا حاجه. خلاص؟ عين اليمين بترف بقول لك ده خير. الشمال يقول لك شاب. ايه تاني؟ طنه في ودنه يقول لك خير. وبعد يقول لك ايه تاني؟ خير يا طير. خلاص؟ مش الغراب يقول خير ولا خير ولا شيء. خلاص؟ ايه تاني؟ القرآن بيعمل ايه فيه؟ من أجل آية كده يفتح المصحف وينظر فيه يقرأ آية فيها ويقول لك ده آية خير لا يقول شر. طيب أنتم مذاكرين نص أول حصة السنة أول السنة لسه والله صح. النهارده أول السنة والدنيا تدور يعني ربنا يسلم. لا ماشي الحمد لله ربنا صبر. أقول ماشي مظبوط كويس. بالنسبة للحضور مش هتقول مع الشوارع الزحمة بس. هو الهيئة اللي عملت الرب هي اللي عملت مشكلة. وعملها لكن الدراسة ماشية عادية. طيب قوله تعالى ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. الآية دي نزلت في مين؟ سبب نزول هذه الآية. لا مش عايز حد يقول من غير ما يقول شيء. في قوم موسى. خلاص؟ في قوم فرعون مع نبي الله موسى. خلاص؟ طيب أول آية دي أول آية دي ربنا يقول لهم تصيبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. يطيروا بموسى يعني بالشأن به. خلاص؟ وقلنا هذا طبعا حال الكفار والمشركين وأهل الباطل والعلمانيين في كل زمان ومكان. والآن دلوقتي يقول احنا كنا مستريحين منكم مما طلعتوا وقفتوا حالنا. كنا نعرف سنة ولا بدعة ومعرفة سنة وبدعة وحلال وحرام. الناس كانت عايشة زمان. خلاص ما فيش مشكلة. كل الناس حبايب. الصوفي حبيبه والشيعي أخوه والإخوان يبقى مش مشكلة. وكل طبعا العملية إيه يعني كلها كده مع بعضها. يعني يقول لك سميها إيه بيسموها إيه؟ كشري ولا بيسموها أي حاجة كده يعني الخطة كلها مع بعضها يعني. طيب ألا إنما طائرهم عند الله معناها يا عبد الله القدر الذي على قول الذي نزل عليكم بقدر الله. قلت يا شيخ عمد النفع حلول من عند الله عز وجل والضار من انفسهم. أن ما يصيبه من البعد والجد ليس من عند موسى انما هو بقدر الله توكل. ربنا اللي قدره عليكم. ما ده داخل موسى
ده المفروض ان موسى ده بيامركم بخير فاتيكم من وراء الايه؟ من وراء الخير. خلاص؟ طيب مناسبة الآية في الباب ليه هو جاب الآية دي في الباب التطير؟ اللي تطير ده من عادات مين؟ أعداء من صفات أعداء الرسل. أعداء الرسل المنافقين والكفار وأتباع الرسل من صفاتهم إيه؟ التفاؤل وعدم التفاؤل وعدم إيه؟ وعدم بعد كده قلنا قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. سبب نزول هذه الآية عن محمد نزل في مين الآية دي؟ أصحاب القرية واضرب لهم مثلا أصحاب القرية جاءها المرسلون فأرسلنا إليهم اثنين فكذبوهم سوء يسير. فبدأ أصحاب القصة أصحاب ليه؟ أصحاب القرية. طيب قالوا طائركم معكم هذا كنا رد عليه عندما قالوا إنا تطيرنا بكم إحنا تشأمنا بكم خلاص تشأمنا إيه بكم فردوا عليه قالوا طائركم معكم. إيه معنى طائركم معكم؟ مصاحب لكم. هذا مصاحب إيه؟ مصاحب لكم يعني منكم ومن أعمالكم. هذا منكم ومن إيه؟ ومن أعمالكم. خلاص؟ طيب هل يكون في منافاة بين هذه الآية والآية اللي قبلها؟ ألا إنما طائرهم عند الله لما يصيبكم بقدر الله. وهنا بيقول طائركم إيه؟ معكم. هل في تنافي بين الآيتين؟ ولا شهد الله؟ ليه؟ انت امبارح قلتها من غير ما تقدم. لان هم هو ايه؟ ده من اعمالهم واسرافهم والرجل ابتداء ولكن عملهم. ولا شيخ محمد. الآية الأولى اللي مقدر لهم ده هو ربنا سبحانه وتعالى. المقدر لهم هو الله عز وجل. الآية الثانية هم اصحاب وتجاوزوا الحد. ان هذا هو عقاب الله. هذا اللي ده عقاب ليك. هذا عقاب لك. يبقى الأول إن ربنا هو المقدر هذا الأمر، والثاني إن اللي أصابك ده إنما هو عقاب لك. إذا كنت عملت خير فهو شر فهو شر. خلاص؟ وبعدين كمان نستفاد من هذه الآية إن التطير كان موجود في العرب ولا قبل العرب؟ قبل العرب. هذا قوم من فرعون وأصحاب القرية من عندهم الكلام ده. طيب بعد كده بص يا اخوانا قبل ما نبدأ في درس اليوم لازم عايز اقول لك كده ايه قاعده اسمها قاعده الاستقامه. قاعده الاستقامه. خلاص قاعده الاستقامه اللي بتقول ايه؟ بتقول ان انت في حاجه قلنا قدر الله عز وجل مش انه في قدر كوني وقدر شرعي. خلاص تقدير كوني وتقدير شرعي. كيف تتعامل مع قدر الله عز وجل؟ هل انت تؤمن ان كل حاجه تقع في الكون بقدر الله صح كده؟ طب كيف تتعامل مع قدر الله؟ يبقى لا تتعامل مع قدر الله إلا بما شرع الله. مش القاعدة كده بنخرج إيه؟ يبقى لا تتعامل مع قدر الله إلا بما شرعه المولى تبارك وتعالى. خلاص؟ يعني مثلا يا إخوة إنسان لن يرزق بأولاد. ده بقدر الله ومش بقدر الله. تتعامل مع قدر الله إزاي؟ بما شرع الله. تعمل إيه؟ تروح دكتور. خلاص تدعو الله عز وجل لكن ما تروحش الكاهن ولا الساحر ولا أنت تريد أن تتزوج. ربنا قدر لك أن أنت تتزوج من فلان. خلاص؟ طب كيف تتعامل مع قدر الله عز وجل؟ بما شرع الله عز وجل. تبحث عن ذات الدين. تتعامل بين تبحث عن الشر. طب ابتليت بزوجة سيئة الخلق. زوجة مالها سيئة الخلق. ده بقدر الله ولا بغير قدر الله؟ كيف تتعامل معها؟ ما شرع الله عز وجل. ابتليت بحاكم ظالم. قدر الله مش بقدر الله؟ كيف تتعامل معه؟ بس دي قاعدة السعادة دي. ابتليت بمرض بقدر الله مش بقدر الله؟ كيف تصرفه؟ ما شرع الله عز وجل لك. خلاص يا إخوة؟ يبقى أنت كل شيء تتعامل معه ربنا قدر هذه الاشياء زي ربنا الا له الخلق والامر. يبقى زي ما انت سلمت له بالخلق تسلم له بان له الايه؟ بان له الامر. تعامل مع ما قدره لك بما شرعه الله عز وجل لك. والله يا اخوان عند هذا تستقيم حياتك على طول. تعرف انت ايه؟ في استقامه عندك ابتليت بجار سيء بقدر الله مش بقدر الله.
كيف تتعامل معه؟ بشرع الله عز وجل. مش يقول بتجرب انا هعمل في المآرب يا اخي تعامل بما شرع الله. خلاص يا اخو. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا عدوى ولا طيره ولا هامه ولا سفر، اخرجاه زاد مسلم، ولا نوء ولا غول. لا عدوى، ايه معنى عدوى؟ خلينا بالك. يصيبه مثل ما اصاب صاحب مين؟ صاحب الداء. دي عدوى. لما يصيبك حاجه كان اصابت فلان عنده مرض واصابك يبقى اسمها عدوى. خلاص؟ طيب النفي يا اخوانا هل هنا للتاثير ام للوجود؟ يعني هل ما فيش عدوى خالص؟ مفيش حاجه اسمها عدوى؟ ولا النفي للتاثير؟ ايه الفرق بين الاثنين؟ للوجود يعني لا ده العدوى موجوده، في عدوى موجوده زي الرسول قال وفر من المجذوم فرارك من الاسد، قال لا يولد مصح على ايه؟ او ممرض على مصح. خلاص؟ يبقى في عدوى، لكن هل يا اخوانا تنتقل بنفسها بذاتها بشيء بتاثر بذاتها، انما تؤثر بمين؟ بقدر الله عز وجل. خلاص؟ واحد شاف عندك مرض يقول لك احسن تعديل يا اخي لا عدوى. انا ينتقل المرض بنفسي، انما اذا اراد مين؟ ربك سبحانه وتعالى. لذلك الايام انفلونزا الطيور قال لك طبعا الناس هتعمل ايه في الحج؟ الحج الناس كلها هتجتمع طبعا خلاص ما وجدت حاله اصابه الحمد لله واحده، لان المرض يعدي الايمان. المولى تبارك وتعالى اراد ان تصاب خلاص يبقى يخلق الامر ايه؟ هذا ينزل ضمنه. طيب ولا طيرة. لا طيرة يا اخوانا اسم مصدر من ايه؟ طيرة اسم مصدر من تطير، زي ايه؟ ما كان لهم الايه؟ الخيرة. اسم مصدر من ايه؟ من الاختيار. يعني يقول لك لا طيرة ولا عدوى ولا طيرة. طيرة ده اسم مصدر. خلاص؟ اسم مصدر من ايه؟ من التطير. واسم مصدر ده العلماء بيقولوا ايه؟ يعني يوافق المصدر في المعنى. يوافق المصدر فين؟ في المعنى. زي ما يقول لك ايه؟ كلمته كلاما. كلاما اسم مصدره بمعنى ايه؟ تكليما. كلمته تكليما. خلاص؟ وقام بناء ده نفس المعنى. خلاص؟ بس سمي اسم مصدر ليه؟ لانه يخالف المصدر في البناء على تركيب الجمله يعني. خلاص؟ طيب ولا طيرة أي ولا طيرة مؤثرة. خلاص؟ طيب في أخونا في آثار عن السلف عن عكرمة قال كنا جلوسا عند ابن عباس فمر طائر يصيح. مر طائر ايه؟ يصيح. فقال رجل من القوم خير خير. فقال ابن عباس لا خير ولا شر. ابن عباس قال له لا خير ولا شر، يعني هو ابن عباس بادره بالإنكار. أو شوف الخير خير قالوا لا خير ولا ايه؟ ولا شر. وخرج طاووس مع صاحب له، شوف خد الاهتمام السابق العقيم، صاحبه في سفر فصاح غراب. فقال رجل خير. فقال طاووس أي خير عند هذا لا تصاحبني. مش معاه يقول خير ويقول كل شيء يقول لي ها لا تصاحبني. طيب بعد كده قلنا ولا طيرة. عرفنا طيرة وقال ايه؟ هي طيرة مؤثرة. ولا هامة. الهامة بتخفيف مين؟ مش هامة، مش هامة، هامة. خلاص؟ الميم ليس دي ليست مشددة، تخفيف الميم يعني. فسرت بتفسيرين، اكتب عنه. الهامة ايه هي؟ الأول أنها طير معروف يشبه البومة أو هي البومة. طائر يشبه البومة أو هو البومة نفسها. قالوا الهامة دي هي طائر يشبه البومة أو البومة نفسها. عند العرب أخوانا كانوا بيعتقدوا أن الهامة دي من الميت الإنسان عندما يقتل القتيل يعني أن عظام تتكون منها ليه؟ هذه الهامة تعتبر تعمل طائر كده تقعد تصيح إلى أن يؤخذ بفائدة. شكلهم كم صعيدة بين العرب.
عشان الصائر ده عند الصعيد برضه عندهم ليه؟ تقعد يقول لك بتوع التصيح لغايه ما ياخدوا بايه؟ ما ياخدوا بالتأليف. فطبعا يبقى الهامة عظام الميت تتجمع إلى أن تصبح طائر فيقعد إيه؟ يصيح إلى أن يؤخذ إيه؟ بثأره. وربما اعتقد بعضهم أنها روحه تتكون تعمل طائر ويقعد إيه؟ يصيح لغاية ما يأخذوا إيه؟ يأخذوا الطائر. الثاني إن العرب يقول إن الهامة هي الطير المعروف، طير نوع من الطير المعروف بدون اسمه إيه؟ اسمها، ولكنهم يتشاءمون بها. فإذا وقعت على بيت أحدهم ونعقت جلدوها تصر كده في البيت هذا الطائر، قالوا إنها تنعق ليموت، ويعتقدون أن هذا دليل على قرب أجل. لما تجي يجي طائر قدام البيت وينعق ده فلان إيه؟ يجهز نفسه. خلاص؟ وهذا لا شك عقيدة باطلة. ما دخل الطير ينعق وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، ما تدري نفس بأي أرض تموت. الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. بعد كده قلنا لك ايه؟ عرفنا ولا هامه، المراد بمين؟ لان ما فيش حاجه اسمها ايه؟ هامه دي خالص. اكتب بعد كده قال ولا صفر. ولا صفر. الصفر ده صفر دي لها 3 معاني. لها 3 معاني. المعنى الاول قالوا هي حيه في البطن. حيه زي الثعبان يكون في دوده في البطن، حيه في البطن أو داء في البطن. أو داء في البطن، حية في البطن أو داء في البطن يصيب الإنسان فيجعله أصفر اللون من شدة المرض. يصيب الإنسان فيجعله أصفر اللون من شدة الايه؟ شدة المرض. ده يا أخوانا ده المشهور. ده المشهور عندنا في كلمة ولا صفر. الثاني شهر صفر المعروف. شهر ايه؟ صفر المعروف. وكانوا يعتقدون انه شهر الافات والامراض. يقول لك شهر صفر ده شهر الايه؟ الافات والامراض والشرور، وهذا يكون بيحصل في هذا الشهر. فبيتشابه بمين؟ بشهر صفر. الثالث قيل بانه معنى التاخير والنسيء، وده قول الامام مالك أو المال. فكانوا يؤخرون المحرم إلى صفر. وده طبعا قالوا هذا رأي ضعيف وبعيد خالص ان النبي يذكر الصفر، والنبي مش بيتكلم عن تأخير الشهور، بيتكلم عن مين؟ عن التشاؤم. لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا ايه؟ ولا صفر. كل ممكن يعتقد بها في العرف الجيد. خلاص يبقى صح الأقوال. الثاني انه شهر صفر او انه ايه؟ حية في البطن أو داء في البطن يصيب الإنسان بالشأن، وكان بيظن أن المرض ده يعني يعدي عداء بشدة. خلاص؟ ليه؟ شهر الشرور، الأمراض والشرور والآفات. يبقى معنى ولا صفر مراد بها ايه؟ أقول يا شيخ عمر كده شهر صفر وإيه تاني؟ حية في البطن، هي أو داء في البطن. بيأخروا. إحنا شهر محرم وصفر. محرم من الشهور الحرم، فهم بيأخروا بدل ما يبقى شهر محرم هو الحرام في القتال، يأخروه خلوه مين؟ يخلوه في شهر صفر. خلاص؟ ده 3 أقوال. طيب هل يا أخوانا النفي للأمور دي كلها 3 دي هل هو النفي للوجود ولا للتأثير؟ التأثير هو شهر صفر موجود، والمرض قد يكون موجود، لكن المرض بالاثنين هو التأثير. خلاص ليس له تأثير يعني، خلاص هو بقدر لا يتبرر. زاد مسلم ولا نوء ولا غول. خلاص النوء اللي هو المراد بايه؟ هي منازل
القمر، منازل القمر. يقول لك منازل القمر دي بيقولوا ان هي 28 منزل، كل منزل طبعا مدار السنه يدور فيه القمر يعني. وكان العرب يتفاءلون ويتشاءمون بالانواع، بالنجوم يعني. خلاص منازل القمر هذا. فيقول لك حتى لما بنمطر لك مطرنا بنوع ايه؟ بنوع كذا. انا كنت بعدين مطرنا بنوع ايه؟ يعني مطرنا بفضل الله وايه؟ ورحمته. خلاص. طب في عصرنا الحاضر بدل ما يقول لك مطرنا بنوع كذا يقول لك ايه؟ تسمع انت طبعا في تسمع النشر، تسمع النشر الجويه على النشر الجويه، تسمع النشر الجويه ولا تسمعها؟ فيقول لك ايه؟ في حاجه اسمها الضغط الجوي والمنخفض الجوي. خلاص تعرض البلد للضغط الجوي والمنخفض الجوي، خلاص يسبب مش عارف الامطار والبرد، وهذا قلنا قد يكون سبب، قد يكون سبب، ولكن ايه؟ لا يصح فتح هذا الباب على الناس. انما نقول الواجب يقول ايه؟ من فضل الله ورحمته. خلاص؟ حدث مطر مش نقول عشان خاطر الانخفاض الجوي، لا، انما بفضل الله وايه؟ ورحمته. ألم ترى أن الله يزكي سحابا ثم يؤلف بينهم ثم يجعله كما خطر الوجه. نعم. دائما يعلقوا لك الرياح القادمه من الجزيره العربيه او من الدول الاخرى. انا اقول المنخفض الجوي مؤثر مش عارف ايه، المنخفضات والضغوط هذه كل هذه بفضل الله عز وجل. مطرنا بفضل الله، ليس بسبب الايه؟ الضغط الجوي ولا منخفض الايه؟ تعرض البلاد لامطار بسبب منخفض، مش بسبب منخفض، انما هو بفضل مين؟ بفضل رحمه الله تبارك وتعالى. خلاص؟ طيب عندك ولا غول. الغول ده المراد بايه؟ هو جنس من الجن، جنس من الجن والشياطين. كانت العرب تزعم أن الغول والفلاح في الفلاح في الصحراء يعني تتراءى للناس. الشياطين كانت تتلاعب بهم. الشيطان طبعا زي ما عندنا في البلد عندنا اسمه شيطان عفريت ولا في العفريت عندنا اسمها عفريت ولا اسمها ايه؟ خلاص. كانت العرب تزعم أن الغول في الفلاح تتراءى للناس، تتراءى للناس، تتلون في صور شتى، وتغولهم يعني أي تضلهم عن الطريق وتهلكهم. يعني لو ماشي يقول لك في الصحراء وفي الفلاح يطلع لك الغول ده يقول لك ايه السكه، يقول لك سكه كذا، تروح تجي انت ضل في السكه، توه طبعا، تروح في المتاهات. هم كانوا بيعتقدوا هذا. خلاص في الفلاح أي تتلون لهم في صور شتى وتضلهم عن الطريق. بس عرفنا يا شباب ما معنى لا عدوى ولا ضيرة ولا هامة ولا غول ولا نوم وكل هذه الأمور ولا ايه؟ ولا سفر. عرفنا معنى ايه؟ معنى كل هذه ايه؟ بعد كده ولهما عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا عدوى ولا طيرة ويعجبني الفأل. قال وما الفأل؟ قال الكلمة الطيبة. الكلمة الايه؟ الطيبة. لا عدوى ولا طيرة تكلمنا عنه في قبل كده. تكلمنا عن العدوى عن الايه وعن الطيرة. طيب ويعجبني الفأل. يعجبني يعني معناها ايه؟ يسرني. يعجبني يعني ايه؟ يسرني. الفأل ايه هو الفأل يا اخوانا؟ مش هم سألوا النبي وما الفأل؟ قال الكلمة الطيبة. يبقى الفأل هو الايه؟ الكلمة الطيبة. وبعدين الكلمة الطيبة كانت تعجب النبي يا اخوانا لما فيها من ادخال السرور على مين؟ ادخال السرور على النفس. خلاص؟ يعني الرسول لما جه في صلح الحديبية جاءه سهيل بن عمرو عشان يتفاوض. قال النبي صلى الله عليه وسلم سهل الله لكم أمركم. سهل الله لكم. شوف اتفاق بمين؟ اسمه سهيل. يبقى سهل ايه؟ سهل الله لكم ايه؟ أمركم. خلاص يا اخوانا؟
اكتب عندك الفرق بين الفأل والتطيب، مهم جدا. الفرق بين الفأل والتطيب. هقول لك عشان بعد ما تاخد الفرق هقول لك ازاي تفرق بين ايه؟ بين الكلمه الطيبه امتى تبقى فأل وامتى تبقى تطيب، وممكن الكلمه الطيبه تبقى تطيب برضه. خلاص؟ الكلمه الطيبه ممكن تبقى تطيب؟ ممكن. اكتب عندك الفرق. اول حاجه الفرق في التعريف. الفأل هو الكلمه الطيبه، والتطيب هو ليه؟ تشاؤم بمرئي او مسموع او معلوم زمان او مكان اصلا. تطيب تشاؤم يبقى الفاء هو الكلمه الطيبه. تطيب تشاؤم بمرئي او مسموع او معلوم زمان او مكان. عرفت الفرق بين الاثنين؟ ده الكلمه الطيبه وده ايه؟ تفاؤل التشاؤم بكذا او كذا او كذا. طيب الامر الثاني في الفرق بين الفاء والتطيب في حكم الاثنين. الفاء الحكم بانه ايه؟ في حكم الفاء يستحب، يبقى هو يعجبني الفاء خلاص. والتطيب مكروه في الغالب انه شرك اصغر، فقد يصل يكون شرك ايه؟ شرك اكبر لو اعتقد انه بيؤثر بنفسه. خلاص؟ يبقى الفرق الاول في التعريف، ده معنى الكلمه الطيبه، وده تطيب المرئي او مسموع او معلوم زمان او مكان. ده مستحب، والثاني ايه؟ شرك اصغر وقد يصل الى شرك مين؟ الشرك الاكبر. بعد كده الفرق الثالث ان الفاء حسن ظن بالله. الفاء ده حسن ظن بالله عز وجل، والتطيب سوء ظن، اساءة الظن بالله ان انت هيحصل لك مطلوب، ان انت هتجيب مصيبه معربيه هتخبط، ولذلك الشيخ يفرد باب كامل، باب يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلين. طيب يبقى الواجب على المسلم يحسن الظن ولا يسيء الظن؟ يحسن الظن. طيب 4 ان الفاء حال الموحد، والتطيب حال الكافر ومين؟ والمنافق. المؤمن حاله هو يتفاءل، والثاني حال المنافق والكافر هو متشائم. 5 حال المنافق الفأل يأتي بلا قصد ولا تكلف. الفأل ده يأتي بلا قصد ولا مين؟ ولا تكلف. لكن التطيب يأتي بقصد ومين؟ وتكلف. يفتح المصحف ويشوف الآيات اللي هي يتفائل بيها ويتشائم بيها، يجيب الطير يطيره ناحية اليمين وناحية الشمال عشان يشوف إنه إيه؟ خلاص يخرج يتعامل مع الشكران حتى لو قبله هيرجع من العمل. يبقى ده التفاؤل ده بغير قصد، لكن ده القصد. رقم 6 الفاء يجعلك تمضي ولا ترجع. الفاء يجعلك تمضي في هذا الامر تركي ما ترجعش. والتطيب ما امضاك او ردك، ما يجعلك تمضي او يجعلك مين؟ ترجع. عايز اضرب لك مثال عشان تعرف تفرق بين الفاء ومين؟ الفاء والتطيب. واحد يا اخوه عايز يتزوج وهو متردد يتزوج ولا لا. خلاص هو مش عارف يروح ولا لا. فالمهم يسأل عن اسم الزوجة. ما اسم الزوجة؟ قالوا سعاد. قال لك خلاص يبقى نمضي. يبقى ايه؟ يبقى نمضي. ده حكم ايش يا الله؟ طيب تطير تشاؤم. ليه؟ لأنه هو أساسا كان متردد. وكان ايه؟ كان مترددا. عرفنا يا اخوانا الفرق بين الاثنين؟ ان هو كان متردد، وده كلمه طيبه، هو ده يبقى فاء. لا مش فاء، لان هو كان اساسا مين؟ متردد. طيب واحد اراد ان برضه يتزوج، ولكن عزم خلاص ان هو طبعا ايه؟ اتفق مع ولي الزوجه ان يروح يشوف كم مثلا، خلاص هو عازم على هذا الامر. فسأل اسمها ايه؟ قالوا اسمها سعاد. ان شاء الله خير. يبقى ده ياخد حكم ايش؟ ده تفاؤل، لانه عازم يروح، عازم يفعل. فرق هنا ما بقيش ان هو ده يبقى ده اما التشاؤم بيرده او ايه؟
أو يجعله يمضي. لكن التفاؤل لا، هو أساسا كده ماضي في الأمر ده، هو ماضي في العمل. يعني أنت بس أنت ذاهب لشغلك كده أنت رايح المكان ده، فسمعت واحد بيقول يا فائز، يبقى أنت كده إيه؟ يبقى كده تفاؤل، أنت كده عزمت على الذهاب وما أثر معاك في شيء. خلاص. طيب هو متردد يروح ولا لا؟ خلاص. فسمع واحد بيقول يا فائز أو يا رابح، قال لك ما شاء الله كده حمام، يبقى ده يد الشر. خلاص. ده كان منين؟ كلام مترددا. فاللي حمل ان هو لما سمع الكلمه دي عرفت الفرق يا شباب دي. الرسول يا اخوانا كان دائما يحب التفاؤل، دائما ما كان النبي صلى الله عليه وسلم في الشر ابدا. يعني لما حدث له ما حدث له في الطائف وجاء ملك الجبال وشتى مطلق عليهم من اخشبين، شوف النبي عليه لعل الله ان يخرج من اصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. انت منتظر من دول اللي هم هاجوك وفعلوا كذا وكانوا، النبي صلى الله عليه وسلم ان هم دول سينصر الله عز وجل بهم الايه؟ الاسلام. خلاص. ولأبي داود بسند صحيح عن عروة بن عامر مش عقبة. خلاص. قال ذكرت الطيرة عند رسول الله قال أحسنها الفهم ولا ترد مسلما، فإذا رأى أحدكم ما يكره فليقل اللهم لا يأتي بحسناته إلا أنت ولا يدفع السيئات إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بك. هذا الحديث ضعف الشيخ الألباني في السلسلة دي، السلسلة الضعيفة. خلاص. كلمة يقول أحسنها الفهم حديث ضعيف يعني، بس كلمة أحسنها الفهم، هل الفهم بالتضيق؟ لا بل هذا ليس على الإطلاق، هذا ليس على إيه؟ ليس على الإطلاق. لا ترد مسلما، يبقى الناس مع التضيق في قسمين: أن ترده عن حاجته فقد أشرك، ألا ترده عن حاجته فإيه؟ لكن يلحق قلبه شيء لا يلحقه شيء من الاسم. خلاص. علاج التضيق اكتب عنه علاج. واحد ناخذ الحديث اللي جاي زي كيف بطل لعب. طيب اول حاجه اكتب عندك رقم واحد: يذهبه الله بالتوكل. الشاؤم ده اللي بيذهبه ايه؟ التوكل على الله عز وجل. يذهبه الله بالتوكل. التوكل هو ايه؟ صدق الاعتماد على الله عز وجل. صدق الاعتماد على مين؟ على الله سبحانه وتعالى. والثقة به. صدق الاعتماد على الله، اللي يجيب لك الخير هو ربنا، يجيب لك بأدي بالشر، يبقى هذا من الله تبارك وتعالى. طيب. والثقة بمين؟ بالله تبارك وتعالى، والأخذ بالأسباب. ده هو التوكل. وصدق الاعتماد على الله والثقة به والأخذ مين؟ بالأسباب. لكن أنت متوكل أنت. صدق الاعتماد على الله ان يجيب لك الخير وكل اي امر يحدث لك انه بقدر الله تبارك وتعالى، وتثق في مين؟ في الله تبارك وتعالى، وتاخذ بالاسباب وتتوكل. لو واحد طبعا عندي صدق اعتماد لكن ما خدتش بالاسباب التوكل، هذا ليس توكل. خلاص. الامر الثاني يقول الدعاء الوارد، الدعاء الوارد اللي هو الحديث ده، اللهم لا تأتي بالحسنات الا انت ولا تدفع السيئات الا انت، حديث ضعيف. الحديث اللي بعد: اللهم لا خير إلا خيرك ولا طير إلا طيرك ولا إله غيرك. اللهم لا خير، وده الدعاء علاج يعني. اللهم لا خير إلا خيرك ولا طير إلا طيرك ولا إله غيرك. يبقى علاج التضيع والتشاؤم توكل على الله عز وجل، يأتي والتوكل، تدعو هذا ليه؟ وتدعو هذا الدعاء. خلاص. الأمر الثالث أن يعلم أن الذي بيده الأمر هو الله سبحانه وتعالى. والله لا يقدر إلا الخير لعباده. ربنا لا يقدر إلا ليه؟ الخير. زي ما قال: والشر ليس إليه. نسأل في حديث.
خلاص يا إخوة. طيب عن ابن مسعود مرفوعا قال الطيرة شرك، الطيرة شرك. ده كلام مين؟ كلام مسعود. وما منا إلا، ده كلام مين؟ لا، الطيرة شرك ده كلام النبي صلى الله عليه وسلم. وما منا إلا ده كلام مين؟ كلام مسعود. ده يا اخوانا اللي فسروه في الحديث اسمه إدراج. إدراج هو الراوي يقول كلام من عنده ولا يذكر، ما يقولكش ده من كلام انا فاهم، يبقى انت ممكن تظن ان انت ايه، ان ده من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. والإدراج ممكن يكون في المتن ويكون في السند، ولكنه في المتن اكثر منه في ايه؟ اكثر منه في السند، وقد يكون في اول المتن وفي وسطه وفي ايه؟ وفي اخره. خلاص؟ طيب الطيرة شرك وما منا إلا ولكن الله يجيب بالتوكل. رواه أبو داود والترمذي وصححه وجعل آخره من قوله من قول ابن مسعود. الطيرة شرك أكبر أم أصغر؟ أصغر وأكبر. هذا فيها إيه؟ على حسب اعتقاده، إن اعتقد أنها تؤثر بذاتها شرك أكبر، أنها سبب شرك أصغر. خلاص؟ طيب وما منا إلا، قلنا ده كلام إيه؟ مدرج من كلام مين؟ من كلام مسعود. وما منا إلا قلنا معناها إيه يعني؟ أيوة، وما منا إلا وقع في قلبه. ما منا إلا وقع في إيه؟ في قلبه. خلاص؟ ولذلك يا إخوة هو ترك ليه سيدنا عبد الله بن عباس يقول وما منا إلا يقع في قلبه؟ قلنا هذا من ترك ما يستقبح ذكره. ترك ما يستقبح ذكره زي مثلا، فاكرين احنا حديث عم النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان بيموت ابو طالب. خلاص؟ عندما الراوي ذكر حديث قال فآخر ما قال هو على ملة عبد المطلب. ما قالش انا. ليه؟ لانه هو يكره ان يقول هذه الكلمه حتى وان كان بيحكي مين؟ بيحكي الكفر. فقال هو على ملة عبد المطلب. مع أيضا يخبر حديث النبي صلى الله عليه وسلم نقول الجنازة إذا كانت صالحة فإنه خير تقدمونه، وإن كانت غير ذلك لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم إيه؟ يعني خاسرة ولا في فساد ولا غير ذلك. حديث النبي صلى الله عليه وسلم قال فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى مين؟ ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها، ما قالش فهجرته إلى دنيا يصيبها، فهجرته إلى ما هاجر إليه. ترك ما يستقبح ذكره، وهذا كثير. طبعا انت تتطرق، هو رفض انه يقول هذا حتى ولو كان ايه؟ وما منا إلا، ولكن الله يجيبه من بالتوكل. خلاص يا اخوه؟ يعني وما منا إلا يقع في قلبه تشاؤم به. خلاص؟ يعني هو من الاستثناء. ولأحمد من حديث عبد الله بن عمرو من ردته الطيرة عن حاجته، ردته هو راح يعمل حاجة فعشان تشاءم رجع فقد أشرك. من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. أنت راح في مشوار عشان طبعا تشاءمت فرجعت، خلاص رديتك عن أمر الذهاب أن تقضيه، هذا شرك بالله تبارك، لأن اعتقدت إن الشر هيجيك منين؟ أنت رحت طلعت الصباح الفلان من مروح البيت. طب أنا مش عارف حصل النهارده أراجع. لا، لما رديتك هذا قال الإنسان حتى وإن وجد في نفسه يعمل إيه؟ يمضي وتوكل على الله عز وجل، فإن الله يجيبه من بالتوكل. من ردته الطيرة وهو ضابط إليه، ضابط الطيرة أخواني، إما أن تردك وإما أن إيه؟ لا ترد الإنسان جزاه الله سبحانه. فما كفارة ذلك؟ كفارة الأمر ده قالوا حاجات فقد أشرك. قال وما كفارة ذلك يا رسول الله؟ قال أن تقول اللهم لا خير إلا خيرك ولا خير إلا غيرك ولا إله غيرك. ما معنى قول اللهم لا خير إلا خيرك؟ اكتب يعني فأنت بيدك الخير المباشر وغير المباشر. بتقول لربنا اللهم لا خير إلا خيرك، يعني يا رب بيدك الخير المباشر والخير الايه؟
الغير مباشر. المباشر يا اخوانا زي ايه؟ زي المطر والنبات. والغير المباشر أن يكون سببه من الله تبارك وتعالى على يد مخلوق. واحد يديلك هدية ويعطيك صدقة، ده خير، ولكن غير ايه؟ غير مباشر. خلاص هو من الله، لكن بسبب مين؟ ربنا جعله سبب فلان الفلاني ده هو اللي يعطيك هذا الايه؟ يعطيك هذا المال. ولا زيكم؟ طيب ولا لا خير الا خيرك، هذا يا اخوانا ايه؟ شوف دي مش حصر، ده حصر. لا خير الا خير، هذا كان حصر حقيقي ولا مجازي؟ حقيقي. قل بخير ياتيك، انما هو منين؟ الله سبحانه وتعالى. خلاص سواء كان بسبب معلوم او سبب غير معلوم، فمن الله تبارك وتعالى. طب ولا طير الا طير، ولا طير الا طير، المراد بها ايه؟ ولا اكتب عندك. قد يراد بها امرين، يقصد بها حاجه امرين. الامر الاول، احنا قلنا الطير اللي مشينا بتشأمه بالطير، فانت بتقول ولا طير الا طيرك، يعني اي الطيور كلها ملكك. الطيور كلها ملك لمين؟ لله سبحانه وتعالى. فهي لا تفعل شيئا انما هي مسخره. هي لا تفعل شيئا انما هي مسخره. خلاص؟ لذلك ربنا يقول اولم يروا الى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن الا الرحمن انه بكل شيء بصير. خلاص؟ يعني الطير كلها ملك الله تبارك وتعالى، هو الذي يدبرها، هو الذي يجعلها تطير جهه اليمين او تطير جهه مين؟ الشمال، او تطير فين؟ في المنتصف. يبقى مش الامر اللي انت هتذهبه اللي هو يمشيها كده، ولا انما هو بقدر مين؟ يبقى لا طير الا طيرك، ان الطير كلها ملك لمين؟ هو الذي يصرفها، جعلها تجري لجهه اليمين او تجري جهه الايه؟ تطير جهه اليمين وتطير جهه الشمال. ده المعنى الاول. المعنى الثاني، قد يراد به الطير هنا ما يتشائم به، يتشائم به الناس، يتشائم به الناس. طبعا بالطير هنا ما يتشائم به الناس. يبقى في المعنى فكل ما يحدث للإنسان من التشاؤم، كل ما يحدث للإنسان من التشاؤم والحوادث المكروهة فإنه من الله، كما أن الخير من الله. زي ربنا قال ألا إنما طائرهم عند الله. يبقى ما يصيبك من الأمر أمور مكروهة إنما هو إيه؟ ولا طير إلا طيرك، يعني ولا يصيبك شيء من أمر تكره إلا بمين؟ إلا بقدر الله. ولا إله غيره. شوف يا أخوانا الدعاء جميل إزاي؟ شوف كده الإنسان يتدبر في المعنى. اللهم لا خير إلا خيرك، ما يأتي بخير إلا من عندك، إلا من عندك يا رب. ولا طير إلا طيرك، أن الطير ملك لك تصرفها كيف شئت، تطير جهة اليمين وتطير جهة الشمال، أو أن ما يصيبني المكروه إنما هو من إيه؟ من قدر الله تبارك وتعالى. ولا إله غيرك، عشان تعبده إن أنت إيه؟ يبقى ينفعك ولا تعلم منه دفع ضر أو جلب نفع. فحتى الدعاء يخرج من الإنسان لما إيه؟ تعلم هذا بيزيد عندك التوكل على الله تبارك وتعالى. شفت أنت أمرك اللهم لا خير إلا خيرك، ولا خير إلا خيرك، ولا إله غيرك، وتمضي في الأمر وتعلم أن ما قدره الله عز وجل لك إيه؟ سيكون. خلاص بعد كده قلنا آخر حديث، وله من حديث فضل بن عباس إنما الطيرة ما أمضاك أو ردك، وهذا الحديث إيه؟ هذا الحديث ضعيف. خلاص؟ طيب معنا مسائل. المسائل إن شاء الله واجب إيه؟ واجب علينا تروح تقرأ الكتاب كده. والأول التنبيه على قوله إنما طائرهم عند الله، ترجع نحن فسرنا الآية وذكرنا تفسيرها مع قوله طائركم معكم. بعد كده الآية الثانية نفي العدوى. نفي العدوى المراد بها إيه؟ تكتب حديث النبي لا عدوى ولا طيرة جنبها كده. خلاص. الثالثة نفي الطيرة ولا طيرة. الثالثة الرابعة نفي الهامة ولا هامة. خلاص تعرف تكتب تفسير الهامة جنبها. خلاص. السادسة نفي الصبر
المراد بالسفر اللي هو الحي أو السقف أو الشهر أو التأخير. خلاص. السادسة أن الفعل ليس من ذلك بل هو مستحب. إيه الدليل؟ هو مستحب. وأحب الفعل مين؟ وأحب الفعل الحسن. خلاص. إيه الدليل عن الفعل المستحب وأحب المسائل دي واجب. هنقولها الدرس القادم بداية الدرس، بس عايزك انت ايه ترجع لمين للمسألة وتشوف الشيخ استنبطها منين في الايه في الشرح اللي احنا شرحناه. خلاص يا اخوة. ان شاء الله باذن الله نحاول في كل اسبوع ننتهي من باب نخلص الشهر ناخد 4 ابواب نعمل فيهم امتحان اختبار بسيط ان شاء الله، ما لن يكون يعني في صعوبة ابدا. درس اثنين برضه شباب. خلاص ان شاء الله في درس بالليل النهارده درس سيرة بعد العشاء ان شاء الله. حد ان شاء الله مع سؤال؟ صلى الله عليه العظيم ورحمة ساعتنا هذه اللهم اكسب ايمان الله ومن الخشوع ومن النافع ويقين صادق ومن الايمان. نسالك تمام العافيه، نسالك دوام العافيه، نسالك الشكر على العافيه، نسالك الغنى عن الناس. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.